ضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. ما شاء الله ما شاء الله. تطورت هذه البلاد في كلاب وبآيات ما شاء الله. الله يفتح عليك. وهو بكل خلق عليم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. ما شاء الله يا شيخ اسكت. الله